مشاهدينا الكرام، اهلا وسهلا بكم. احنا معكم من الجديد في حصتنا جديدة. تحياتي الجميع بخاطر الناس اللي حبونا وتسالوا علينا من القلب للقلب داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن. الاخوان، كيف ما كنقول لكم قبل ما ندخلوا في الموضوع، عطونا الاخوان partage في الفيديو، اللايكات الفيديو باش ما يتهدفش لينا الفيديو من طرف اليوتيوب. اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس غيبقى يوصلكم كل جديد. الاخوان، غنتكلموا لكم اليوم على هاد الضجة اللي دايرة وعلى ندى حسي وهذا الشيء اللي وقع، يعني واش مطلقه من حمزة ولا ما مطلقاش. الاخوان غادي تفهموا معنا، حاولوا الاخوان تتبعوا معنا الفيديو غتفهموا التفاصيل يعني بصفة عامة في هذا الشيء اللي هو وقع. المهم، ندى حسي كدور وتبكي وكتقول راه هادو فعايلك حمزة وهاد المشاكل يعني بصفة عامه، ولكن بلاتي منين جا هاد الشيء؟ انتي ندى حسي، اسمعي نقول لك، انتي déjà كنتي مجوجه بمزار السبيطي وطلقتو، ودابا جبتي هذا وهانتي غتطلقي منه. ولكن بلاتي، حنا غادي نشرحوا واحد الامور اللي غتكون مفهومه. النسبة لحمزه، انا كندوي دابا على حمزه. النسبة لحمزة، يعني الا شافك انت ما داخله السوق راسك، ولا انت يعني ما مسوقاش، ولا انت مثلا ما عجبوش الحال معاك، راه بالسيف غادي يقول لك bye bye. فهمتي؟ باش غادي تقولي راه الناس فارقوكم، ولا هذا اللي هضر فيك راه تفارق، يعني فارقتونا ولا حكا درتو لينا. لا، انا التعليق اللي وصلني بعدا راه غلط، راه بعدا خص هذا خينا يعاود يصحح بعدا التعليق ديالو بعدا على داك الفيديو اللي كدرت في الاول. انا باش غادي نفهم واحد القضيه، انا باش غادي نجي نشتت كاسره راه ما نقدرش نشتتها. باش نهضر معكم من الاخر، يعني اسره راه كتبقى مجموعه، ولكن الاخوان الاخوات خاصكم تفهموا. انت لا عندك مشكل مع حمزة اختي، صلحي المشكل ديالك معاه. باش نقولها لك من الاخر، صلحي المشكل ديالك مع حمزه، وإلا هو كلها خرج على قودو داكشي كيبقى من بيناتكم. كريت ولا زعطوط ولا سميتو دخل في الموضوع كيتكلم على هادشي، ولا انا تكلمت على الحق. الاخوان، كيما هي مستار، كيما تشوفوا قرقبوا عليها تاهي هي مستار فاتت القانون ديالها. اش كتقول لهم؟ الله يعطيني معاكم 100 عام ديال الحبس. والسيدة اللي كتقول الله ينجينا ونجيكم الا من شهر ولا شهرين، بان هو ولا هاد رضا الشينويه. وشوفوا شوفوا شنو تيقولوا هاد الناس هادو. هاد الناس فاتوا السيطرة للتكجيه، راه ما بغيتش الهي، انا راه بغيتش الاخوان نبقى نعمر عليهم في الفيديوهات نبقى نهضر عند بان هو راه صافي داكشي طالع ليا في راسي. انا ما نبقى نهضر، راه طالع ليا في دماغي. باش نهضر معاكم من الاخر، انا كنشوف الناس يعني بانه عندك لا رضا والشينويه لهادو راه سرهم يتعاقبوا، حيث بانهم فاتوا القياس ديالهم. باش نهضر معاكم من الاخر، ندى حسي، اسمعي نقول لك مزيان، انت درتي راسك في هيام، انت بغيت تردي مع هيام وبغيت تبعي ولد الشينويه. انت يا ندى حسي راك كنتي حامله وكنتي في الحبس، واش تنسيتي هاد الشيء هذا؟ مشى بانه الا جيتي تبعتي هادو وبقيتي دايرة راسك فيهم راه غادي يعاودوا يردوك تاني، وانت عندك السوابق، يعني déjà مدوزه الحبس وغتولي تدخلي. الا بقيتي متبعة هادو راه غادي يصيفطوك. انت غادي ديري راسك في رضا والشينويه، راه فايت فيه كان مشدود، ها هو رجع تاني كيدوز. غديري راسك في هيام ستار، يا راه ما اش من هيام، راه سميتها عويشه، راه ما كاين لا هيام لا والو، راه عويشه هذيك راه سميتها عايشه، راه غير ملقبه بالقناة ديالها هيام ستار. ما كاين لا ستار لا الزعتر الكحل من الاخر. المهم، يعني بصفة عامة باش غادي نهضروا ونتذاكروا في هاد الشيء في هاد الفيديو هذا، انتي قلبتي عليهم يعني. انا من كنشوف شي حاجة ما هياش، ما خاصنيش نقلب انا بحال هاد الفضيحة هادو، نعطيهم اتساع. تاش بيني وبينهم انا كاع هي 120 كاع، تاش دخل مع دي كاع تنولي انا معاهم في المشاكل، فهمتي؟ ولكن انت درتي راسك فيهم هما، يعني une fois كدير راسك فيهم راه بالسيف غتدخلي للمشاكل، راه باين العربون بلا ما تعيي راسك في هذا الشيء. المهم الاخوان والاخوات اللي باغيين يفهموا هذا الشيء بصفة عامه، يعني ندى حسي وانا واخا كنشوفها راه كتبان ليا بنت مزيانه، واخا مثلا سميتو راه قلبها ابيض. هاد الهضرة انا من الاخر، انا شوف الاخوان، حنا ما كنكرهو حتى واحد في البلاد السعيده، حنا تحياتي للجميع، ولكن راه كل واحد كتبان على الصورة ديالو كيفاش دابا داير. الاخوان والاخوات باش يفهموا المنطق، يعني الامر كيفاش داير، يعني الامر كيفاش داير والامور يعني بصفة عامه. المهم اشنو خاص يكون باش يكون بنادم كيحب بعضو البعض؟ بنادم ما خاصوش يكون كيكره بعضو البعض. الا كنا كنكرهوا بعضنا لبعضنا راه يد وحده ما كتصفقش. ولكن بخصوص انا كنشوف هاد الناس ديال السوشيال ميديا ماشي كيتعاونوا مع بعضياتهم ولا كيديروا باليد باليد وكيسلموا على بعضياتهم وكيتعاونوا وكيجروا بعضياتهم. هادو كيديروا بيد بيد وكيصيفطوا عباد الله للحبس. هادشي تيبان لي انايا. المهم بالنسبة لهادو اللي تشهروا، هادو اللي تشهروا كيبقاو غير زايدين فيه. بنادم ما كينساش راه ولا مشهور، كيتسحب واش هو كيف كان في الاول. راه une fois كتكون بالغ في الشهرة هدا رد البال، راه كتولي عارف اش كتقول مع فمك، عارف واحد المجتمع بيولوا حبابك، بيولوا بزاف الحوايج. الاخوان واو واو.